الچرك بهذه الطريقة اضمن لكم اطيب من الچرك اللي نجيبه من الافران، واضمن لكم الهشاشة واللون الابيض مثل القطن. وبهذا الفيديو راح انطيكم سر لمعة چرك الافران. سويته سادة وبالجبن حتى نرضي كل الاذواق. اول شي عندي كوبين حليب دافي، ضفت عليهم ربع كوب شكر وظرف خميرة، ونغطيه ونتركه على صفحة. بين ما تتفاعل الخميرة عندي كيلو طحين، ضفت له شوية ملح، راح نسوي حفرة بالنص، ضفت بيضة، وبعدين ضفت الخميرة اللي بدأت تتفاعل. راح نعجنها كلش زين، وهنا ممكن نحتاج إضافة شوية مي حسب الطحين اللي تستعملوه. وأخير شي ضفت 100 غرام زبدة بدرجة حرارة الغرفة. شوية تاخذ وقت بالعجن إلى أن تختفي الزبدة، ممكن تعجنوها بالعجانة، ونغطيها ونتركها تتخمر. من بعد ما اختمرت العجينة حبيت أشوفكم شلون هي طرية وتلزق، فمجرد تبللون ايدكم بالزيت وتشتغلون. سويت أول شكل مثل الدونات، والشكل الثاني مثل ما تشوفون شكل كلش بسيط، مجرد نبرمها ونلفها بهذا الشكل. واخر شكل راح ناخذ العجينة نقطعها بالنص، وهمنا نبرمها ثنتين، بعدين نلفها واحدة.